أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. وأنت خير الفاتحين. وأنت خير الفاتحين. وأنت خير الفاتحين. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. فظلوا فيه يعرجون. فظلوا فيه يعرجون. قال رب إن قومي كذبون. قال رب إن قومي كذبون. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا. فافتح بيني وبينهم فتحا. فافتح بيني وبينهم فتحا. ونجني ومن معي من المؤمنين. ونجني ومن معي من المؤمنين. ونجني ومن معي من المؤمنين. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين طبتم فادخلوها خالدين طبتم فادخلوها خالدين إنا فتحنا لك فتحا مبينا إنا فتحنا لك فتحا مبينا إنا فتحنا لك فتحا مبينا وأثابهم فتحا قريبا وأثابهم فتحا قريبا وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها ومغانم كثيرة يأخذونها ومغانم كثيرة يأخذونها ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب صدق الله مولانا العظيم وصدقه رسوله النبي الكريم